الحباب ديالي والعائلة ديالي، اش اخباركم؟ باش تعاودوا هانيه، كلشي بخير؟ كيف صبحتوا؟ اليوم السبت، ان شاء الله غنبدا معكم بوصفه رائعة وزوينه، ونتمنى تدعموني. وهذا اول فيديو ليا، اول فيديو غنجلس نديرو في القناة ديالي الجديده، حيت كانت عندي القناه، ونتمنى الناس اللي كانوا متبعين في القناة الاولى راه غيشوفوني وغادي يجاوبوكم على حسب اي وصفه كنعطيها. يعني ما كنعطيها الا وكنت انا مجرباها وكتعطي النتيجة خطيره. المهم، كيف كتشوفوا دابا، هاد الوصفة اللي غادي نعطيكم ديال القدام وديال الرجل كامله، وكتكون واعرة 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 من ال départ. يعني القدام، بالنسبة للقدام اللي كيكونوا قاصحين اولا كيكونوا حرشين، عرفتي ملي كديروا كتحسوا بواحد النعومه رطبه بحال ال bébé الصغير. وجربوها، ونتمنى من الناس، هذه شحال من واحد عطيتها ليه، ونتمنى اللي شاف هذا الفيديو يدير commentaire باش يشوفوا الناس ويعرفوا بان هذه الوصفة راه خطيره. وبالنسبة للوصفات، اي وصفه عطيتها انا راه ماشي من ال départ غتعطيكم النتيجه، راه الوصفة ضروري مرة جوج ثلاثة باش تبان النتيجه. يعني كيبغي كيستعملها مرة واحدة كيقول لك حقا راه ما عطاتنيش النتيجه. راه ماشي من ال départ كتعطيكم النتيجه، راه اي حاجة استعملتوها ماشي من ال départ. يعني الانسان كيجرب مرة جوج ثلاثة عاد كتبان لكم النتيجه. المهم، هذه كنتمنى تجربوها ونتمنىكم تدعموني، حيت اول فيديو ليا هذا باش نديرو لكم في قناة جديده، باش حتى انا ملي نشوف الدعم ونشوف الناس دخلوا عندي، عائلتي وحبابي، حتى انا نزيد نعطيكم الوصفات اللي كنستعمل والوصفات اللي كيعطوني النتيجة بسرعه. المهم، نبدا معكم بالوصفه ديالي اللي كندير دابا. راه بدا كيدخل البرد، هي دابا اللي كندير دائما، كديرها في البرد، كديرها في الصيف. المهم، اي واحد عنده القدام قاصحين او لا حرشين مشقين كيدير هادي، كيديرها الرجل كامله، وديروها ما تندموش. ونتمنى تبارطاجيوها مع الناس الاخرين. هاد الوصفة فيها الصابون البلدي، الصابون البلدي اللي اي واحد ما كيخطاهش في الدار ديالو، وهذا الدواء الاحمر غبرة، اللي ما عندوش يدير العكر الفاسي. العكر الفاسي، واخا كنعرف انا العكر الفاسي راه ما بقاش العكر الفاسي ال vrai، وانما المهم الا كان عنده العكر الفاسي يديرو. وهذه البابريكا اولا التحميره كيف كيقول لها، وهذه ارت décapage، ويني ماشي اي تيك، ماشي ديك ال décapage الاخرى اللي كتعرفوا. استعملوا هذه، هذه راه خطيرة خطيرة خطيره، زوينة مع الوصفة كترطب القدام. المهم، انا غنبدا معكم بالوصفة حيت اصلا غنديرها وقلت علاش لا ما نديرهاش معكم. المهم، انا غندير دابا هاد الصابون البلدي هذا، غنديرها مع التحميره، ها هي. نتوما اي الا كنتو غديروها جوج الناس ولا حاجة غديروا جوج معالق ديال التحميره. وهنا غندير غير شوية حيت هو هذا كيعطي مفعول بزاف، هاد الدواء الاحمر كيف كتشوفوا كيعطي مفعول بزاف. ها غير رويس ديال المعلقة كديروه، ها هو. شوفوا في اي pharmacien يقدر يعطيو لكم، يقدر ما يعطيوش لكم. المهم استعنوا ب العكر الفاسي. وهنا كنديروا هاد الارتس، كنديروا معلقه حيت ما تعمروهاش، حيت هي كتزيد، هاد ارت كتزيد. وملي تتخلطوا كلشي مزيان، المعلقة، ملي كتخلطوا كلشي مزيان هكا، ملي كتخلطوا كلشي مزيان كدوروا على رجلكم، الرجل ديالكم كاملة النص ديالها، وتلبسوا التقاشر وديروا الميكا اولا السلوفان اولا اي حاجة عندكم. انا ما عنديش السلوفان، كندير ميكا، كندير ميكا وكنلبس عليهم التقاشر، كتبقى كتشقاو بها. الوقت فاش كتشقاي انت راه درتي الوصفة ودرتيها لرجلك، وكتشقاي بها في الدار حتى كتكملي الشقة ديالك، كتحيديها، كتغسلي رجيلاتك بالماء دافي، ما يكونش سخون، غير ما بارد ما سخون، المهم ما دافي، وكديري صويبينه ولا بلاش حيت هذا اصلا كينقي، وتمسحي رجيلاتك ودهنيهم بشي كريم، اي كريم عندك في الدار كديريه. عرفتي، جربي هذه الوصفة وتبعيها، ديريها بحال دابا اليوم وغدا لا، واليوم والبعدو، عرفتي، وجربيها وردوا عليا. ونتمنىكم تدعموني وتبارطاجيو ليا مع العائلة وما تندموش. والله القسم الى هاد الوصفة خطيره. انا دابا غنديرها، داكشي علاش قلت نجربها معكم، ما غنبخل عليكم حتى شي حاجة درتها. وشكرا، واخا كثرت عليكم الهضره. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وكنشكر الناس اللي كيدعموني وكيدخلوا عندي. وما تنساوش اي واحد دخل عندي يكتب commentaire وكنشكرهم، واي واحد كتب لي شي حاجة راه غنجاوبو، اي واحد سولني على شي حاجة غادي نجاوبو في commentaire. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف.